هذا بدء الشاعر هيمان المدولي. قال: سلام يا سنحان يا الحيد الأصيم، يا راعي الجودات للطيب عنوان، سلام لك يوصلك مرتب من الضم بالورد والعنبر من الأخ هيمان. أنا الذي ساكن قفا بيت الأعجم، ذكرتني ولا تقول أنت غلطان، إذا تناسيت الصحب سوف تندم، بحكم عليك إعدام دون برهان. وإن كنت تذكرني مكانك محتم في داخل الأعماق موجود للآن، وبعد يا هاجسي تجهز تهندم، وصل الأبيات لا يد سنحان، قل لها ابغى الرد وإن كانها بكم، لا شي يجاريني ترى سوف يهتان، ترى سوف يهتان. ويليها الجواب من سنحان السعدي: قلت يا مرحبا عدد مرات زرجم، وامسى المطر فوق الأرض شنان، وفاضت الوديان والسيل هدم، والهاجس أقبل ينظم القيفان، يحكر القاف بالمعنى الملغم، يرطو رطانة شيخ من الجان، بالمعنى البليغ لإنسان يفهم، شاعر مثقف مثل الأستاذ هيمان، اللي هدد بإعدامي وخطط وأحكم، واخترع قانون من دون برهان، لا ناب طاغي ولا من سافك الدم، من يوم خلقنا على الأرض أخوان. قم يا رسولي بالمخوة تحزم، شل الجواب اللي انتظم مني الآن للشاعر اللي من ورا بيت الأعجم، قل له ذا جوابك من ولد سنحان، شاعر وشعره من الجن ملهم، يصنع قوافي الشعر بتميز وإتقان. وآخر كلامي: اللهم صلي وسلم على شفيعنا محمد من نسل عدنان.